السلام، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا بخير. نبداو الدرس ديالنا، نكملوا في السلسلة ديال تعلم اللغة الفرنسيه. الدرس 28، les adjectifs irréguliers، اللي هما الصفات الغير منتظمه. نشوفوا علاش غير منتظمه. حنا عرفنا بان المؤنث ملي كنبغيو نمشيو من المذكر للمؤنث كنزيدو e في الاخر. هنايا بعض الحالات لا، ما يمكنش نزيدو e، يعني كيتبدل الشكل ديال الكلمه، كتبدل. مثلا beau كتولي belle. Beau هي جميل، belle جميله، nouveau جديد، nouvelle جديدة، fou مسطي، folle مسطية، vieux شارف، vieille شارفة، faux هي خاطئ، fausse خاطئة، doux ناعم، douce ناعمة، frais طازج أو المهم طازج، fraîche طازجة، المهم حاجة باقا جديدة. هنا نشوفوا بعض الأمثلة. هنا مثلا un vieux chien، كنقولوا un vieux chien، chien هو كلب، vieux شارف، un vieux chien كلب شارف. ولكن بالنسبة ل homme كنقولوا un vieil homme، vieil حتى هي كتعني شارف. OK، يعني هنايا كيتبدل الشكل، داكشي سماهم غير منتظمه، الشكل كيتبدل. Un vieil homme ما كيخضعوش للقاعده. Un vieil homme هو رجل، homme، vieil شارف، un vieil homme رجل شارف، رجل شريف، رجل عجوز. Deux vieux hommes، هنايا الجمع ولا deux vieux hommes، يعني رجعت بحال هاد الاولى. OK، هنا خاصكم تعقلوا عليهم، يعني بال pratique وبالسمع بزاف والى اخره توليو تقولوهم بلا ما تفكروا. يعني قواعد ما تحاولوش تحفظوهم، غير فهموا، يعني واخا شي حوايج ما كيتفهموش ولكن عقلوا عليهم بحال هكاك. Deux vieux hommes، جوج رجاله شارفين. Un nouveau bateau، bateau راه باين هو ال bateau، nouveau جديد، un nouveau bateau، bateau جديد. Un nouvel ami، هنايا تبدلات هاد nouveau ولات nouvelle ami، واخا مذكر. OK، nouvel ami، هنايا حيت كاين هاد ال a، الا قلنا nouveau ami كتجي شوية ثقيله، داكشي nouvel ami. Trois nouveaux amis، هنا الجمع كنزيدو له x، trois nouveaux amis، ثلاثة ديال الاصدقاء جدد. Un beau garçon، un beau garçon، garçon هو طفل، un beau garçon او ولد، un beau garçon واحد الولد زوين. Un bel arbre، arbre هي شجره، un bel arbre شجرة زوينه. هما عندهم arbre الشجرة مذكر، داكشي un bel arbre. Deux beaux arbres، هنايا شجر، جوج شجرات زوينات. Deux beaux، قلنا beaux حيتاش مذكر، arbre مذكر، قلنا beaux. Deux beaux arbres. Le grand salon، salon هو الصالون، le grand salon الصالون الكبير. Les grands salons، زدنا la s حيت خاصها، حنا كنقولو كبار، كبير، كبار حيت الجمع، يعني حتى هاد الصفات تبدل تولي تاهي جمع. والاسم صالون زدنا ليه تا هو s باش الجمع، الصالونات الكبار. La grande maison، maison مؤنث، يعني grande زدنا e، la grande maison. الجمع les grandes maisons. Un homme menteur، menteur، menteur هو كذاب، un homme menteur راجل كذاب. Une femme كنقولو menteuse، مرا كذابه. Un père اب، conservateur هي محافظ، conservateur. Une mère conservatrice، ام محافظه. Gaspard est heureux، هاد Gaspard سميه ديال شي واحد فرحان، يكون فرح، est heureux. Marie وحده سميتها Marie est heureuse، هي فرحانه، est heureuse. Un garçon sportif، ولد رياضي، sportif رياضي، un garçon sportif. Une fille sportive، هادي f هادي v، une fille sportive بنت رياضية. Un pantalon neuf، pantalon سروال، neuf جديد. Une chemise قميجة، neuve جديدة، ايش مؤنث نديرو v. Un lieu public، un lieu public مكان عام، public يعني عام، العامة، un lieu مكان عام. Une affaire publique قضية، une affaire هي قضية عامة، يعني قضية رأي عام، une affaire publique. Un manteau blanc، manteau هو ال manteau، blanc بيض، un manteau blanc اللي هو. سميتو كنقولوا حنا manteau ابيض. Une robe blanche، robe هي كسوه، une robe blanche كسوه بيضاء. وهذا ما كان بالنسبة للحلقة ديالنا، ميعادنا الحلقة الجاية ان شاء الله. السلام عليكم.